السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناه عالم شريفه. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وعلى ما يرام. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم كراطه بالكفته وبالبطاطس بصلصه البشاميل وجبن موتزاريلا. كتجي رائعه ولذيذه بزاف، ما تشبعوش منها. وجبه رائعه للغداء او خفيفه او العشاء، سهله التحضير، برعي بها عائلتك ووليداتك واكيد غادي يحمقوا عليها. كتجي لذيذة بزاف، كيف ما قلت لكم وجبة عشاء أو غداء خفيفة وفي نفس الوقت كتوجد بسرعة. كتجي محمرة ولذيذة بزاف كيف ما كتشوفوا معايا. أكيد غادي تعجبكم إن شاء الله فاش تجربوها. كيف ما كتشوفوا كيجي الشكل ديالها هكا، كتجي رائعة بزاف ولذيذة معلكة، والجبن كيعطيها مذاق خيالي مع صلصة البشاميل، حتى هي كتجي رائعة بزاف. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالها كيجي لذيذ بزاف، اكيد غادي تحمقوا عليها. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. تبعوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا طريقه التحضير ديالها. على بركه الله هنا كنبداو في المقادير وطريقه التحضير. كنوضع مقلاة فيها بصله كبيره مشلضه او لا مربعات، وقليل من الثوم، 2 دروسه ديال الثوم محكوكين، وقليل من الملح والقليل من الابزار. كنوضعهم على نار يتشحروا، وفي ديك الاثناء كنوجد حدايا الكفته ديال البقري او الغلمي اللي متوفر عندكم، والبطاطس مربعات، وصلصه الطماطم يعني اللي متوفر عندكم، مطيشه طريه او لا تكون صلصه، والربيع مقطع بطبيعه الحال. هنا كيف ما كتشوفوا على النار كتشحر ليا البصله اللي وضعت مع الثومه في المقله. وكنضيف في ديك الاثناء صلصه البشاميل، كنوضع لها معلقه ديال الزبده ومعلقه ديال الدقيق، وكنخلط مزيان حتى كيتشحر ليا دوك المكونات. عاد كنضيف ليها كأس ديال الحليب والقليل من الملح وقليل من الابزار، وكنخلط مزيان المكونات حتى كتعقد ليا. وفي نفس الوقت كندير الكفته على البصله ملي كتشحر ليا تقريبا رابعة وشي شويه، يعني ما عبرتهاش انا. كيبقى القياس على حساب المتوفر عندكم، وفي نفس الوقت على حساب الافراد. صافي كنبقى نخلط هنا وهنا يعني مقابله صلصه البشاميل والكفته. من بعد ما كتشحر ليا الكفته شويه كنوضع عليها صلصه الطماطم اللي قلت لكم محكوكه مع شويه د الربيع. ملي كتعقد ليا صلصه البشاميل كنطفي عليها النار. هنا كيف ما كتشوفوا وضعت الصلصه ديال الطماطم مع الربيع مقطع، شويه د القزبر والمعدنوس، وكنوضع شويه ديال الصلصه حاره اللي هي الهريسه، كيبقى على حسب الذوق. وكنوضع عليها شويه من الفلفل الاحمر. صافي بالنسبه لصلصه البشاميل طفيت عليها النار، يعني كانت واجده. وكنكمل التجهيز ديال الكفته، كندير ليها شويه د الكمون، شويه ديال الفلفل الاحمر، وكندوق الا كان خاصني نزيد شويه د الملح كنزيدو. انا كنت درت الملح الكافي من الاول، وكنبقى كنخلط حتى كتشحر ليا مزيان. ملي كتشحر ليا الكفته كنقطع عليها شويه ديال الزيتون، وكنوجد المول اللي غندخل الفرن كندهنو بشويه ديال زيت الزيتون كيف ما كتشوفوا. ومن بعد ما قليت البطاطس ديالي مربعات، تقدروا ديروها طولي يعني تكون طويله، كنفرشها كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا في المول ديالي من التحت. كنقادها باش كتكون مستويه عندي. صافي من بعد ما كنقادها كنوضع من فوقها الكفته اللي شحرت من قبل، وكنخلط مع داك الزيتون المقطع، كيعطيها مذاق رائع جدا. كما كتعرفوا الزيتون بالعظم كيجي لذيذ بزاف مع هاد الوصفات بحال هكا. صافي كيف ما قلت لكم هنا كنوضع الكفته كنخلطها مع الزيتون، وبطبيعه الحال شحرناها مع البصل كتجي لذيذه بزاف. كنوضعها كطبقه ثانيه من فوق البطاطس.
كنقادها كيف ما كتشوفوا معايا، تكون مستوية مقادة من الفوق. صافي من بعد ما قاديتها كيف ما كتشوفوا كنوضع الكمية ديال الكفتة ديالي كاملة اللي درت كطبقة ثانية، وكنوضع من فوقها صلصة البيشاميل. كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، وعاد كنقادها بالملعقة وكنوضع لها جبن محكوك اولا مبشور ديال الجبن موتزاريلا. كيف ما كتشوفوا كنقادها بحال هكا من الفوق باش تستوي تجي كطبقة أخيرة من الفوق. صافي وكنضيف ليها كيف ما قلت لكم الجبن موتزاريلا، تقدروا ديروا جبن احمر اللي متوفر عندكم، وكندخلها للفرن. في هذا الاثناء كيكون الفرن عندي شاعل كيكون سخون، وكندخلها مده ديال ربع ساعه حتى كتحمر ليا اولا 20 دقيقه على حسب الوقت. صافي كيف ما كتشوفوا قديت الجبن من الفوق الكميه اللي متوفره عندكم، يعني القليل من الجبن وصافي. وهذا هو الشكل ديالها النهائي من بعد ما خرجتها من الفرن. كتجي محمره ولذيذه بزاف كيف ما شفتوا معايا، كتجي معلكه ولذيذه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، اكيد ما غاديش تندموا عليها. كتجي لذيذه ورائعه بزاف، وفي نفس الوقت خفيفه للعشاء بحال هكا او الغداء علاش لا، يعني وجبه متكامله. وكنشكركم بزاف على المتابعة، وما تنساوش تبارطاجيو للاصدقاء ديالكم ولحبابكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.